انا فئة اهل بلاد الثورة راحوا شهداء، وهذا إلي الفخر طبعا بهذا الشيء، وإلي العز بهذا الشيء، والحمد لله رب العالمين على كل شيء مرينا فيه. وهون الميتم الإسلامي بحي الوعر، بهذا المكان اللي ربيت فيه، بهذا المكان اللي وعيت فيه. خليكم معنا لتشوفوا تفاصيل كيف كنا نعيش، كيف حياتنا. من هاي القاعة هون كنا نحضر نشاطات ودروس كدعم نفسي. طبعا هون خالي مياد كانت تطبخ لنا طبخة شغلة كبيرة على العالم. هون كنا نصف هيك صفوف صفوف الأيتام كلياتنا سوا. رجعت خالته مياد بالدور، خالته مياد عبينا، هاي اللي عبتنا هيك. وهيك بندوق الأكل. هاي الطاولة كنا نجتمع فيها أنا ورفقاتي، ناكل وندردش ونمزح ونلعب ونخلص ونطلع على الحديقة. حيو. الله يوفقك. نحن بنحبك. وأنا بحبك. العسكري اللي بيتك. أيوة. على الخدمة. هدول الأطفال الله يحميهم طبعا. هلا كنا على دورنا نحن بكل ميتهم. طبعا يعني كل شباب زمان ونحن كلياتنا كان على دوري، كلهم منهم طلعوا، منهم ماتوا، منهم الله أعلم وين. وهلا هدول الأبطال اليوم معنا، الله يحميكم يا رب. طبعا هذا هو هون قسمي اللي كنت انا ربيان فيه. هون الخزانة كنا هون نحط ثيابنا، اغراضنا، الشيء يعني نستخدمه نحن. وهذا هو تختي يلي مل منه تقريبا. كنا هون النوم، يلي قضيت فيه الفترة اللي كنت قاعد فيها بميتهم لبين ما طلعنا تهجرنا وانضميت لمجاهدين، الحمد لله رب العالمين. ورجعنا هلا الحمد لله رب العالمين أحرار وثوار، رجعنا رافعين الراس.